لو عندنا بالبرنامج فقرة فرصة انه انسان مثلا ما ماخذ فرصته، انسان طبعاً. مظلوم اعلاميا، احنا من خلال البرنامج نقدر نسوي له الشيء اللي نقدر عليه. طبعا. ومن خلال اسم علي زورو. طبعا. خلينا نشوف الفرصة اللي ويانا اليوم، منشد جميل، خلينا نشوفه. أهلاً وسهلاً. لكن خلينا ناخذ هذا الفاصل. رجعنا لكم احبة المشاهدين، وياكم فقرة فرصة مثل ما وعدناكم، وفرصتنا اليوم للغالي المنشد عباس الاسدي. كل الهلا ونورتنا. الله يحفظك، الله يبارك فيكم. تشرفت بيك استاذ جاسم. الله يحفظك استاذ علي. الشرف. الله يحفظك يا حبيبي. حبالي شرفت بس بي. لا علاوة انت جيتك بالبصرة جدا شرف. موفق. هنيك واروح لك. الله يحفظك. عباس الاسدي، بس اسمك وعنوانك منطقتك حتى. عباس الاسدي، محافظة البصرة، قضاء الهارثة، قرمة علي. كل الهلا. بديت بدايتي يعني رادود حسيني بال 2012. بلي. بال 2015 اتجهت طريق الاستوديوهات. بلي. نظلت اسجل استوديوهات وشاركت بعدة برامج. يعني استاذ علي منشد العراق ايضا كان مشارك. طبعا المشاركين هو واخوه. خلينا نسمع شيء عباس بعد لعل الفرصه راح تكون لكثير من الشباب اللي ما عندهم فرصه. الله يبارك. والله هسه عندنا عمل ان شاء الله، اني والشاعر محمد نعمة السكيني. قصيده. الله يوفقكم ان شاء الله. الله يبارك. نسيتوني ولكنكم ربيتوا وياي، جفيتوني يا دمعي وضرب عيناي، جايمته ويريد الزمن بيكم، ما فرق لساني دوم طاريكم، نسيتوني ما سوليف عتب لو جيت، كل العتب مرفوض، يا بختي اللي يجيب اقول وانا ادري ما محظوظ، ما تدري بجفاك شلون قلبي وجم ضلع مرفوض، يا بطوني الحلو جاوين كلامك والوعد محظوظ، يا حسرة بدليلي وجامرتي الآه، يا موتي الخذيت وما خذان وياه، نسيتوني. اعزائنا المشاهدين انتهى الوقت لعباس. شلون عباس؟ عباس حلو. حلو؟ اي والله مبدع عباس.